الفقراء، وحشرها مع الصديقين ومع الشهداء، وجعلها من 70,000 الذي يجوزون بدون حساب ولا عقاب. واجعلها من 70,000، ما شكون هما 70,000 الذين يجوزون بألف عقاب وألف حساب. أسير أصاحبي، سير أسير تكمش. انت راه ما خاصك كاع تدوي بعدا. انت يا فراسك، انت اللي مشكل لينا عصابة في المغرب، ها اللي تهدو، ها اللي انت خاصك كاع ما تبقى تدوي. انت راه خاصهم يعتقلوك vraiment، خاصهم يحيدوك من السوشيال ميديا. انت اش باقي كدير؟ انت اش من جمرة الفقراء؟ راه هادشي راه وراه عيقتوا نتوما على الناس. واش الاغبياء كيديو الناس ديالهم؟ راه ما يمكنش، هادي اغبياء اصاحبي. واش الاغبياء كيديو العباد الله دابا ديالهم؟ راه ما مفهوماش هاد القضية هادي عندكم. وغبيه صاحبي، وانت غبي وكدير لنا ما كتعرفش اصاحبي تكون جملة مفيده، وتجي تخرج تقول لنا ابو حمزة رجل طيب. بجوجكم نصاب انت وياه، النصاب كيدافع على النصاب، هذه معروفه، مع من شتك مع من شبهتك. اذا هاد اللغة ديال التهديد، حيت انا ما غاديش، شوف الزروال، انا ما غنساليش ليك دروك. انا بغيت نفرش والدي هذا واحد السيمانه، بغيت ندير لوالدي واحد الفلاش باك باش يعرف مع من قاعد بعدا. هي الاولى، مع عندنا ناس بزاف هنايا، عاد نبدا ندوز بواحد بواحد تنسالي انا لهذا. ما بقيتش غندوي عليكم نتوما كاملين، غندوي عليكم مع شوية وندوز. انا بغيت نسالي مع هذا اللي ردنا كفار والكنيسة وهادي، وشوية قال لك لا راه باغي ينسحب بغى يمشي للقادوس. لا، انا بنبقى في مو هذاك القادوس، غارق غارق في مو، تنشوف كيفاش. يلا. يجوزون بدون حساب ولا عقاب. ولكن خصموا بهذا الكلام هادو كلوش سيسول على سمع الاعراض اش كيدير ليهم واحد شويه. راه كان داخل لهم تما بصلاة الفجر الزروالي. في راسكم راه في الاول تا هو قبل ما ينصب على عباد الله كان كيدير التحديات ديال صلاة الفجر، يلا نوضوا لصلاة الفجر، يلا نوضوا لصلاة التراويح. هادشي ما بقاش، ولا دابا عا السب والشتم ونشد دمك وندير ليك. سمع. شحال من واحد دوزها في سوق الاثنين، سير سول على امك مزيان وقول لها، وسول عليك مول البزاز ديال اختك، فهمتي الكلمة؟ وفين هي صلاة الفجر؟ وفين هي؟ ياك كنتي تدياني وكدوي عبد الله الرسول وقال الله قال، ايه ودي يا ودي يا ودي الجمرات. وسول الكزار ديال سيدي عدي، ديال سيدي عدي دوزها في سوق الاثنين، سير سول على امك مزيان وقول لها، وسول عليك مول البزاز ديال اختك، فهمتي الكلمة؟ وسول الكزار ديال سيدي عدي شحال باش كانت تمشي مرتك ب 20 درهم ديال الكفتة. سمعت اش يدير عباد الله بالسبان؟ غزيدك هادي. الله يرحمها ويوسع عليها ويجعل علينا. هذا الاخوان انا كنقولها ديما في القناة ديالي، ومازال غادي نوريكم كيفاش بدا بصلاة الفجر وبدا بهذا الشيء هذا عاوتاني. شوف هذا ما كنشجعش الناس تصيفط لي رزقها، هذا مثله مثل ابو حمزة. هادو نصابه دخلوا السوشيال ميديا باش يديو الناس ديالهم، هادو ما خدامين ما والو. ما كنشجعش هاد الناس تصيفط لهادو رزقها، هادو راها بطاله، خصكم تعرفوا هادو راها بطاله جالسين في ديورهم. علاش جومان كيتحارب بزاف؟ حيت انا كندوي في الحق. علاش كيضربوا اللايفات؟ علاش كيحاولوا اي لعبه يحيدوني؟ والو. شوف هاد الناس هادو كنحذر منهم، هاد الناس كنحذر منهم، منهم هاد الزروالي هذا راه ما خدام ما والو، مشكلين عصابة كيهدوا عباد الله. هذا وابو حمزة اكبر وحدين اللي دخلوا السوشيال ميديا وشفروا منها الفلوس، هاد الجوج هادو. اذا واحد الكلب هذا ديال ابو حمزة طاح، هذا قريب يطيح حتى هو، هذا غادي يشدوه غيعتقلوه ان شاء الله. اذا هذا غادي نفصل فيه من بعد، هذا الزراويل هذا مازال غنريح ونفصل فيه من بعد على هذه القضية ديال التهديد وسميتو. غادي ندوزو للكلب على من جيت، ما normalement كاع ما كنت غندير انايا سميتو اللايف اليوم، ولكن انا اللايف اليوم درتو على قبل الكلب اللي سمع شنو قال. كلشي يدير like. ندوزو للكلب هو الاول، قلت لك انا غادي نجلس للكلب واحد ال5 ايام ولا 6 ايام مسالي ليه، تنشوفو مالو اش واقع ليه، فين هو. سمع. الراحة والاسترخاء والاستجمام، دابا ال vacances. زعما ديك اللعبة صافي دار خصني ال vacances صافي، دوا ديك اللعبة صافي، وقال زعما داكشي اللي بغا. ياك قلتي سيمانه، ياك قلتي غنخصص لكم سيمانه، شتي عباد الله ما بطيقكش، ما شداتش ليك، لا انا باقي غنبقى. لا اسمح لي. نهائيا اليوم الاخر يا نهائيا ما يبقاش يدوي عليا اليوم الاخر. لا عدوي، ما بقيتش انا باغي نخرج. يا قلتي ندخلوا للقادوس سيمانه، دخلتي مرة وخرجت. انا عزيز عليا الخنز والقوادس، انا كنبغي نبقى تما، انا فار. لا اسمح لي، ما يمكنش. لا نهائيا صافي. قالت لك طلعت من القادوس. واحد الحيز شاف جايب الجو. قالت لك طلعت من القادوس. انا صافي والله انا حتى انتم ما بقاش تجي تقولوا لي شي واحد قال ولا هذا قال. لا مابقاش تجيو تقولوا لي عاقلت عليه وما تيقونيش. مابقاوش دابا. لا ريح دروك، ريح ريح. هذه قالت ولا هذا ولا بالصحة والراحة. انا صافي، انا صافي، ماشي على شي حاجة صافي. ملي عرفت ايدو علاش الهجمة هذه ديال هاد الحملة وهذه، وعرفت شنو هو المشكل اللي كاين، صافي. يعني ما بقاش عندي شي حاجة ما نضيف. انا عندي ما نضيف. الناس ديال الفيسبوك جيو لليوتيوب، الناس ديال الفيسبوك اللي في اوروبا وما عندوش النجمة 6 يجي لليوتيوب جومان شو officiel باش يطلع لينا ال live. بغينا نطلعوا 1000. انا عندي ما نضيف على هذا الارض هذا، انا عندي ما نضيف. سيمانه عندي ما نضيف. ديك الساعة انتحر ولا موت ولا هبل ولا باش نوري الناس شنو درتي وسميتو. انا عندي ما نضيف. اخوان كلشي لايكي. الناس ديال الفيسبوك نشوف شحال ديال الفيسبوك اجيو لليوتيوب. تا جيتي بدا تقولنا دوك جوج كلمات وزدتي. لا انا ما بقيتش لا لعب معايا. انا عزيز عليا اللي لعب معايا، ما عزيزش عليا الانسحاب. انا ما خصكش تنسحب، ريح ريح الارض. الناس ديال الفيسبوك الله يستر عليكم، كلشي partager هادشي هذا، بارطاجيو. اجيو عندنا الناس ديال الفيسبوك اللي في اوروبا ولا في شي دولة اخرى يجي عندنا لا سميتو، يجي عندنا الله يستر عليكم اليوتيوب جومان شو officiel، يدخل تما باش يعاوننا على هاد القروده هادو. OK انا غادي نبدا نجبد بشوية بشوية باش نعرف به، حيت هو ما تيحشمش. انا نبدا نجبد بشوية بشوية اشنو تعاود عليه. غدا غادي نجبد واحد المراة، مراة كبيرة اللي كان تزوج بها، تزوج لها بنتها عرفي. غادي نعاود القصة شنو وقع ليها، انه هددها شنو دار ليها. غادي نجبد كاع هذاك الشيء اللي عندي، غادي نجبدو باش نحطو، باش نتفاهموا ديك الساعة من هو الطالح ومن هو الصالح. تفهمنا؟ وريح قلت لك انا راه عزيزين عليا القوادس، جلس الارض. ما علينا. OK نبداو بهادي. Alors هادي واحد البنت ضحية عنده، غنبدا بشوية بشوية، نبدا نجبد كل مرة سميتو. هادي واحد البنت ضحية كنسحرها، راها معروفة في المحمدية. انا ما تنجبد حتى حاجة من عندي. هاد البنت الناس كيعرفوها شكون هي، دارهم الله يعمرها دار، خوتها الله يعمرها دار. جا هاد ولد الكلب هذا كنسحرها، سحرها، تعدى عليها، جاب الله تفكات منه. وغادي نسمعكم اشنو كانت كتعاود عليه. غنسمعكم هاد البنت هادي اشنو كانت كتعاود عليه. تعال اسمع مزيانه بشوية بشوية باش الناس يفهموا ال plan كيفاش وانت وهادي. غنجبد نسيبة الصوريه، غنجبد كلشي. ريح معايا في القادوس، ما كاينش، جلس. والله تفكرت وبغيت نرجع ليك وبغيت والله يعطيك مصيبة. واش انت في الحج وكتفكر فيا انا؟ من الحج كيقول لك انا كنفكر فيك. سمعوا ملي كان هو في الحج، ملي كيكون في الحج كيدير هذوك اللعيبات ديال او داخل الباي بال ماشي اليوم. ملي كان كيدير هو الحج، كان كيكون في الحج وداك الشيء. سمع كان كيقطع، هو كيدير في الدعوة وكيقطع وكيعيط لهادي. ديك الساعة السيدة طلقات منه وكيعيط لها كيقول لها راه كنبغيك. كنقول لكم راه كيلعب بالدين، راه كيلعب بيه، راه داكشي علاش طيحني الله عنده وطيحني الله فيه. سمع واش انت عباد الله وشوف، وقطعت عليه وبدا عليهم هو شوفوا البقاع، انظر الى القبور، وبدا يبكي. غدا ما غاديش نلقاو من هنا، وتبعد ما تدخلش ليه، تشد عليه طيارة. قطع معاها، كان كيدوي معاها كيقول لها كنبغيك وبغيتك تراجعي ليا وهادي. عقطع السيدة دارت ال live ويقول لهم انظروا الى البقاع، لقاتو كيدوي على الدين هذا منافق. هذا منافق، هذا جالس يقرا لكم تما في القران وبيدير لكم زعما في هذيك اللعبة داعيه. وتا والله لا بقات تسلكاتك الداعية لك انا معنا حنا، والله ما تسلكك بالله. واسير شوف soudeur ولا شو كيدير راسك. تعال. والله يلاه قطع معايا، يلاه قطع. قلت لي انت في بيت الله، انا كنعتبر الان كنعتبر اجنبية عليك، حرام. انت في مكة، هذاك المنظر ما خلعكش؟ هكا طلعت حب موحشك شوية، هذا اقطع معك ويديك القبور ولا اه مولانا. واش بتخليني اليوم تولي بحال هاد الناس غدا وكينعت في صبعو. هاد السيدة راه تيعرفوها الناس، هاد السيدة هادي تيعرفوها الناس ديال المحمدية، كيعرفوها شكون هي. اذا لا يجي يقول لي شي واحد شي معروف وباين شكون. ما كيتقت فيه ولا انا راه والله ما هامني، غير اللي انت حمار ومريض. بعد على بنات الناس، بعد على الزواج نهائيا. ما تخليش الناس اللي يشوفوا العيالات بنظره خايبة، حيت انت بعد ما تزوجش ما تقربش. السيد راه مريض، راه psycho، راه هادشي اش كيهربوا عليه العيالات. السيد راه مريض، راه مسطي. علاش دابا هو كيتهم ويدير وهادي؟ حتى مسطي ما عندش امو الخمامات. وتعالى نرد لك شوية العقل، انا ندير لك عقلك، لا ما عندكش تعالى نرد لك انا العقل صاحبي. تعالى. ما تخليش الناس اللي يشوفوا العيالات بنظره خايبة، حيت انت بعد ما تزوجش ما تقربش لبنات الناس. وصلتي دابا 10 ولا 11 مرة. نعيم. 11 مرة اللي حصلت عنده في اللابتوب ديالو كان مزوج بهم عرفي، وغدا غادي نجبد لكم واحد وحده كان مزوج بها عرفي. تفهمنا؟ قلت لك انا ندير لك فلاش باك باش نعرف المغاربة. انسي دابا راه 1000 كيتفرجوا، الناس خصها تعرف صافي، الناس خصها تعرف الحقيقة ديالك من انت، حيت انت اللي بغيت دير ليا فيها فرعون وانا ندير لك فيها موسى. تعال تشوف. لا. اذا كاينين ضحايا ديالو في هولندا بزاف عيالات. بزاف. وقلت لك السيد هجوما ومات ليه السيد في يدو وكمل العدة ديال هذا، مشى خدا مرتو. مات ليه واحد في يديه غسلو وتسنى العدة ومشى خدا ليه مرتو عرفي. سمع سمع، كتقولوا لي ما تحاربهمش. سمع. ومات ليه السيد في يدو وكمل العدة ديال هذا، مشى خدا مرتو يدو وكمل بزاف. وقلت لك كاينين ضحايا ديالو في هولندا بزاف عيالات. بزاف. وقلت لك السيد هجوما ومات ليه السيد في يدو وكمل العدة ديال هذا، مشى خدا مرتو. يلا. ناري. حمار الاخر كان كيدير داكشي البنيتيت. تراك هزيتي للشيطان ولادو وقلتي لها سير في حالاتك صافي. عسير عسير. انت راه قلتي للشيطان ها حيد من الارض السي محمد، واللي بيقول عليا كافر. راه تيعرفوا هاد السيدة راه بنت حومتك، وراه ظلمتيها وراه ضحية ديالك، وراه ما خليتها شنو درتي لها، وراه كيعرفوا الناس. ما تنكذبها على الميت. واش بان لك الكافر؟ انا هو الكافر دروك. شكون الكافر فينا؟ الريفيات مساكن كيشوفوا البنيفات، كيشوفوا هذاك الميكرو، كيشوفوه كيهضر على الفصحى العربية ما كيعرفوش، كيطيحوا فيه، كيسحبوا ليهم راه ما عرفت شنو. وزيدون هو كيقرا على الناس، لا كيقرا على العيالات، لا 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 ماشي طبيعي. ما خصوش يوقف قدامك انت، واخا راجل غيوقف قدامك وتقدر انت تسمح ليه. هو اي واحد كيمشي يواجهه لان عارف غيمشي غادي يجيب، لان ما كاينش حتى من المحكمة كيدخل ليها. كان هنا ما عرفتش عنده شي حاجة مداعي معاهم فيها، واش على رجلو ولا ما عرفت باغي يزيدو في داك الزبل ديالو الله يعطيه مصيبة. كيدخل. سمعوا السحور والقبول اللي كان كيدير في هولندا. سمع. معاه انا ما فهمتش، رغم هما كيعرفوا واخا ما كيحملوش الحياة. يا ربي يا ربي يا ربي صدقني. ومشاو ويلي جات صاحب مع بنت جيرانها، وحيت حتى زعما في المحمدية عندهم كيتصاحب عادي، حيت عارفين ماشي داعيه بصح. وداك la clique ديالو راه الزبل، وداك الحوات الله يعمرها راه عنده واحد خوه مصاحب معاه ما كيتفارقش معاه سميتو الحاج، هذاك ظريف ولكن حتى هو ماشي. هاد الحاج هذا عاق به، راه كيتفرج فينا الحاج انه ضرب ليه الزكاة، كيتفرج فينا. تحياتي الحاج. ملي كتشوف بنادم هكا كذاب و اش رافضك معاه، اش خلاك معاه؟ كل مرة حكا انت واش ملي كيطلع في شي لايفات على هذيك السيدة مسكينه اللي كان مات لها راجل، بقى عليه واحد سحرات ليا ودارت ليا، انت اللي تفاقتي معاها سحرت لك. سحور. شكون كيعرف الحقيقة ديال الانسان؟ المراة ديالو هي اللي كتعرف الحقيقة ديالو، هي اللي عايشه معاه. وهادي راه سحر ليها هاد البنت هادي، راه ما كانت لا كتبغي، راه ما عرفتش كيفاش تقدمت في الرجلين معاه. واش كان مصاحب مع الام وبنتها؟ سمعوا هنا، سمعوا هادي، سمع سمع. باش عرفتي هذه؟ شفتها في الايميل. باش عرفتي راه كتبت الام لي وبنتها؟ كتبت لي، قالت لي كان كيميساجي في الايميلات باش ما يحصلوش هذوك العيالات في التليفون. فهمتي الشيطان شنو كان كيدير؟ كان كيكتب العيالات في الايميلات، كيتعامل معاهم بالايميل. ترى قلت لك راه مخابرات خطير ولكن جاهل. كان كيتعامل معاهم بالايميلات باش ما يورقوش العيالات هذوك اللي معاه، حيت مجوج بهادي، مجوج لهادي ببنتها. اسمع شنو داير، راه مرونها، راه كان مرونها، راه كان مرونها. راه خصني نفضح والديك انا، شتهبيل. شفتها في الايميل. باش عرفتي راه كتبت الام لي وبنتها؟ كتبت لي، قالت لي شوف اسمع، قالت لي سمعتك من تزوجتي ماما عرفي. البنت جات عنده وهو مع البنت وقالت لي سمعتك راه تزوجتي بماما عرفي. واسمع اسمع المعقول. قالت لي سمعتك من تزوجتي ماما عرفي. قالت لي سمعتك تزوجتي ماما عرفي. كاتبها لي لان انا قلب الخسبريت من الفوق كيهضر معاه وداكشي، كتعاود لي زعما هو حيت هو كيدير لهم ديك الرقية. تاع الزبل. الرقيه. قالت لي راه سمعتك اليوم كتهضر. الشيطان كيدير العيلات تما الرقية في هولندا، كان مرونها يدير الرقية، طاف من هنايا ويتصاحب مع هادي، يتزوج بهادي عرفي، يشد هادي وشي ما سيقلش الخبار. فهمتي؟ كل وحده وشنو داير معاها، كل وحده وفين كيمشي عندها. يا بن الشيطان وتلعب بالدين، يا بن الشيطان، يا المسيح الدجال. ودوي تجي انت تتهم فينا حنايا المسيح الدجال. تعال. ما كيديرش مرتو هادي وراه تا هو ما كيهتمش. بدات كتعاود ليه شوية تسرسي تسرسي تسرسي. بالهولنديه هادشي؟ بالهولنديه ولا بالعربيه؟ البنت كتكتب ليه بالهولنديه، هو تا هو كيجاوب لك هولندية ملاوطه، وهي البنت بنت زايدة هنا. فهمتي؟ شوية سمعاتهم هو معاها، شوية سمعاتهم مع امها. قالت ليه بنت تعرفي، قال لها شوف الا هضرتي ولا قلتي شي حد انا مجوج بامك، وتخيل دابا انت مجوج بها ياك؟ عرفي ياك؟ وما بغيتش. عرفي. اه عرفي. الدريه ملي عقت لي راه مجوج لها بما هددها. فهمتي ال plan؟ واجي هددني انايا، واجي هددني انا، دير ترجل عليا انايا في حياتك، زيد دير ليا دير هادشي اللي كنتي كدير للعيالات ديروا ليا انايا، لما نطير لامك البصله السيسائيه ديالك لا تلوى دوك اللي معاك. يلا وترجل عليا انا شي واحد فيكم. علاش ما بغيتوش ترجلوا عليا انا؟ علاش؟ واش انا خالعكم؟ وعلاش تديروا هادشي الناس والعيالات وانا ما بغيتوش ترجلوا عليا؟ كدوها من راس السلوكه وكتخرجوا في عينيكم، بغيتو تضربوا القناة وما عرفتش بغيت. وعلاش ما ترجلوش هادشي اللي كنتو تهدوا هاد العيالات؟ مجوج لها بنتها ومجوج بالمراة وكل شيء عرفي، وما عند بوك حتى الحجر ما عندك، حاشا هاد الناس هادو ما عندك تا باش، ومعروف معاودين ليا عليك، ما عندك حتى ديال الرجالة، ما عندك ترى ديال الرجالة ما عندكش. تخيل هادي ومنوض انت كاع هادشي وتهدد في الناس. فاهم؟ عرفي وما باغيش الناس يعرفوها، ومع ان شروط الزواج هو الاشهار. وقال لها كتب لها، قال لها الا قلتيها غادي نقول لراجلك كنتي كتهضري معايا. يعني البنت كانت مجوجه، ولكن البنت كانت يلاه باقا صغيرة، لا عندها شي 20 عام. اذا فهمتي؟ اذا شوفي، اذا البنت ساكنة في قنت ولا ساكنة في قنت؟ حمار شي حاجة، انا ما كنت غادي نقول حتى شي حاجة، ولكن راه شوه غير راسو، شوه غير راسو، ما كيسواش حمار. ويبقى شوف هو ما يقدر يبقى مع حتى شي مرا. شي هولندي كان كيكون معاها مسكينه، حتى كيمشي يجري ينعس في الطوموبيل. علاش؟ مريض، راه مريض، مريض، راه مريض، راه ماشي العيال. سمعتي مرته الهولندية اش كيدير؟ كينعش معاها انت. اسمع اسمع. ويبقى شوف هو ما يقدر يبقى مع حتى شي مرا. شي هولندي كان كيكون معاها مسكينه، حتى كيمشي يجري ينعس في الطوموبيل. علاش؟ مريض، راه مريض، مريض، راه مريض، راه ماشي العيالات زعما اللي هما اللي زعما دابا هما الناس كيسحب لهم راه هو كيتفلى على العيالات، راه العيالات ما كيبقاوش باغيين، راه العيالات اللي باغيين. واش فهمتي؟ راه انت اللي مريض، راه ماشي حنا اللي pédophile و gay، راه انت اللي مريض كيهربوا عليك العيالات الحمار، راه انت اللي ما جايبش راسك الهبيل المسطي. انا كنربي في والديك عاوتاني، ومازال غادي تشوف شنو غادي نحط، غادي ندير لك فلاش باك ديال بصح هاد المرة باش نشوفوا الكافر شكون هو. والراجل شكون هو. اي مع من بتلعب، اي مع من طحتي ولا ميسي، ميسي ديال القلعة. اسمع. دابا انا شو خويا اش قال؟ انا ري انا ري انا ري انا ري ضرني راسي وجاتني السخانه وانا مريض وفيا la grippe. خلاص زعما فاش نخدم مع ال client انا ما غاديش نصبر معاه. خلص شي 4 شهور. اسمع، هذه ملي تفرقات معاه حتى الكرا ما خلصوش ليها، وقالت لي تلقيتو في واحد ال live كيقولوا لا خاصك تخلص الكرا لنا لعيالاتكم. لا، اسمع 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 النفاق، اسمع، حتى الكرا ما خلصوش، اسمع. من بعد صافي هذيك الشهرين الاخرى اللي تخاصمنا فيها ما خلصش. ودابا انا ما همنيش، الحمد لله خلص تيبقى ما همنيش. غير سمعتو كيقول في ال live ايوا الراجل اللي ما يخلصش سميتو واخا يطلق خاصو يخلص الكرا لمرتو، هذا هو الراجل. هو ولد الحرام ما مخلص. اه، ديك الساعة بدا اللايفات. ودابا انت كنتي كتدخلي ما استنى نزيدك. كيف؟ ما تزربش. كنولي نقول يا ربي كنمشي شي سبه شي سبه شي سبه شي سبه باش ما ندير معاه انا نيت والو، عرفتي؟ ما عرفتش. ما كيدير والو مع العيالات. اسمع اسمع. كنولي نقول يا ربي كنمشي شي سبه شي سبه شي سبه شي سبه باش ما ندير معاه انا نيت والو، عرفتي؟ ما عرفتش هضرتو خاص دير وتكون. اسمع شنو كيقول لمرتو، كيقول لها المراة خاصها دير هكا وتجي مع صاحبتها ونتلاقاو حنا، اشنو بان لك مع هادي؟ اسمع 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 اللي كيقول لنا حنا مرض. اسمع شنو كيقول للمراه، اسمع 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 اش كيقول لها. هذا وراه كاين شي نوع اكثر كيجبد لي واحد النوع، كاين شي نوع اللي هاد شي حوايج عمرني سمعتهم. اشنو هو النوع؟ كيفاش هاد النوع؟ بقى يهضر على النوع، على كاين واحد النوع كيبغيو هما العيالات. سمعتي علاش كيدوي؟ كيبدا يدوي معاها باش يبدا يقلقل فيها، واش هي عندها مع داك الشيء، واش تقدر تجيب صاحبتها، واش السيد مريض، مريض جنسي هذا، مريض جنسي، مريض جنسي بالدلائل ماشي عا بالهضره خاويه. اسمع. كيكونوا مخلطين، واحد النوع كيكون مجوج وكيجيب مرتو هذا، وانا كنقول فين هاد الانواع اللي كنهضر عليها كتشوفو؟ لا لا، ما الحرام في معاهم. ودابا انا انت كداعيه ولا بلا داعيه، انت راجل، علاش كتعاود ليا؟ ولكن انت دابا مرتو، دابا انت مرتو، كيفاش بحال هذا الشيء ما مفهومش يا غزلان. هادشي راه vraiment ما مفهومش، راه ما مفهومش هاد السيد. ما مفهومش، واش مريض؟ كيفاش؟ كيفاش؟ باش هو انا راه بحال بغى يكبر يجيب شي مرأة تناسي معاها ولا ما فهمت والو انا في راسك. والله ما فاهمه انايا، عاود على داك الشيء. انا دابا اللي كنقول كنسول راسي علاش كان كيقولها. السيدة تفرقات عليه عدت كتسول راسها كتقول علاش كان كيقول لي هاد الهضره، حلمت معاك بهادي صاحبتك فينا هي، حلمتك ناعسه معاها، حلمت. السيد مريض مساطي، اسمع. علاش كان كيقولها؟ علاش ولد الحرام؟ نعم، اسمع. علاش كيقول مرأة كتبغي تنعس مع مرأة وهادي؟ ياك ما كيبغي يتفرج هو اختي في هذاك الشيء، يشوف كيك واش كدير. انا راه والله الا داخل ليا راسي. انا راه vraiment ملي سمعت هادشي هذا داخل ليا راسي، حيت ما فهمتش ها علاش كيسرق في الجوامع. فهم فهم علاش كيلعب بالدين وتيسرق في الجوامع وداكشي، ها علاش، ها ال motif علاش، ها warum، ها علاش. يجربني هو عارفني، اكتشف هاد الهضرة كتقييني. الافلام وداكشي راه عمرني ما شفتهم، غنحيدهم. جا المعلم نهار صافي التلفازه محيد لي داكشي كامل، ما نحملوش، ما نهضرش ليا عليهم. لا كاينين وكاينين. كيعاود واحد النهار واحد الالماني واش مشيت معاه بغاني نعس مع مرتو، عرفتي؟ اسمع كيقول الماني بغاني نعس ليه مع مرتو. السيد مريض اصاحبي، مريض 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 مريض. راه السيد سمع شكي، راه كلشي كيقول لك مريض، راه ما يمكنش كلشي يغلط. مرتو هادي، مازال غنجيب لكم حقائق اخرين، غنشوه والدي في المغرب باش نوري والدي واش انا كافر ولا مسلم ولا منين انايا، واش انا غادي دابا يلا غتشوف الكنيسة ديال بصح. شتي دابا يلا غتشوف الكنيسة، معايا باش تشوف الكنيسة دابا. الماني بغاني نعس ليه مع مرتو. انا okay، انا جيت لبرا وداك الشيء، ولكن ما هادشي عمري ما سمعته، عمري ما شفتو. السيدة في اوروبا، في هولندا، شحال هادي قالت لي هادشي ما عمري ما سمعته، عمرها ما سمعت هادشي. السيدة جا غريبه، التعاويد ديال هذا ما جا غريب هادشي. خلاو تخيلتي انا okay، انا جيت لبرا وداك الشيء، ولكن ما هادشي عمري ما سمعته، عمري ما شفتو. انت تصل كتفزناقي، ما تورينيش انا التصريفات اللي درتي. اذا شحال من مرة واش تيخرج عليك على القادوس؟ شي كي كنا ضاحكين معاك تخرج عليك على القادوس، ياك خرج عليك الزروالي بياك العجل، ولقى دروك لقى معايا هاد السيمانة هادي غدوز عليك كحلة، لقى معايا لقى. كيقول لك انا راه توحشتك باغي الناس، كيبقى يدوي في التليفون ما كيجيش. هادشي اللي بان ليا. كاش كينعس، عنده عجز جنسي. علاش كان عنده ال dildo؟ هادي هي اللي لقاتو عنده، ودابا نسمعكم. هادي اللي لقات عنده ال dildo، ما كانش كينعس مع العيالات. سمع، راه مريض السيد. التليفون تيبدا يقول لك راه كيعطفني، انا كندير ليه بالعاني، كنقول انا غندخل الدوش كنتعطل، هو كيشوفني دخلت الدوش كيمشي هو الكوزينة. ثلاثة انا شوية كنضرب. الناس باغيين يقضيو غرض هو كيمشي للكوزينه. وترجل عليا انا يا بالكلب. والله ما نبقى ندوي، والله ما ندوي، والله ما نقول شي حاجة، والله ما نهضر، بالله ما نهضر انا، والله ما ندوي، والله ما ندوي، اقسم بالله ما ندوي، والله ما نقول شي حاجة انايا. يلا وحسن ما ندويش. الناس باغي والله ما ندوي، واقسم بالله ما ندوي، والله ما نقول شي حاجة حتى هادشي راه في شكل. oui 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 والدعيه oui يي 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 سمع. نضرب نعسة كيمشي هو الكوزينة. هادشي اللي بان ليا. تابع الطياب ضغط حتى تاكل بقات. وانا والله ما ندوي، انا هادشي كيجيني عيب، والله ما ندوي فيه انا، والله ما ندوي. الا بانت الفائدة لا، الا بان المعنى لا فائدة في التكرار. انا والله ما ندوي، كيتفرجوا فيا عائلات، والله ما ندوي. في التليفون تيبدا يقول لك راه كيعطفني، انا كندير ليه بالعاني، كنقول انا غندخل الدوش كنتعطل، هو كيشوفني دخلت الدوش كيمشي هو الكوزينة. ثلاثة انا شوية كنضرب. وتجي ترجل علينا ودي يا ودي يا، والله ما ندوي، والله ما نقول شي جك، والله تنسكت. يلا ده هي كضحك. دايزه عواشر. ناري على الهربة édition. والله صافي هي نعستي، كان راسي ما سمعتوش اصلا، بصح خصني نعس لان كنت كنفيق الخدمة. خلاتها كتنعس وزن عاد كيجي يسول الو يا بالارض نوض. في مخي الناس ملتوش بوبرزير حيت ما عندهم يدير عاد ولا الاول واحد جوج عاد عيط انا امي معاها دوز ليا با لا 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 لا. شاميش راه داير فينا بحال هكذا. فينا على القادوس محال واش تقد على القوادس، والله ما تقد عليهم، لا كلام معايا انا والله ما تقد على القوادس بالله. نحل الباب بالجهد وكنبقى نقول يا ورا باغا الناس. العذاب الأليم هذا خويتي في راسك، هذا ماشي الزواج. وصلت عليه الباب وداك الشيء وجاوني حشمتيني حدا امي حدا با، كنقول ليه تخيل كيقول حشمتيني حدا امي حدا با جوج، وانا جوج مولفه في الحلمة الثالثة. شوف اخر قال لي ها هي، قال لي هو بحال المراكب الصباح تيتحل وما خليتك انت تجي تبكي عليا انا وانت. ملي تفرقات معاه بدا كيتحلف عليها بالسحور. سمع هو كيقولها صيبو بالله وما نعرفش خليك تجي تولي تبكي. قلت لها السحور باش. المهم دابا سير بحال. ناري.